عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 22/3/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب، الناسداك، الدي اكس واي. مش محتاج اقول لك ان انا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الفريم الكبير، الفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تستخدم التحليل في حاله توفر عندك دخول بالموديل انتري بتاعك. في البدايه على الدي اكس واي قلت لك السعر تم تداوله داخل نطاق الفوليوم امبالانس اللي موجود على الفريم الاسبوعي، والسعر بيستهدف الانفرجن فير فاليو جاب اللي على الفريم الاسبوعي بالشكل اللي انت شايفه ده. دي انفرجن فير فاليو جاب على الفريم الاسبوعي. قلت لك القمه اللي موجوده هنا درو اون ليكويديتي. السعر هنا عمل لي ماركت ستراكشر شيفت بالشكل اللي انت شايفه ده، والسعر بيتم تداوله داخل نطاق الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا على الفريم اليومي. لو تاخد بالك السعر حاليا بيتم تداوله داخل نطاق الجاب اللي موجوده هنا، طبعا بناء على المعلومات اللي موفرها لي الفريم الاسبوعي. اذا انا متوقع ان انا اشوف السعر يضرب القمه اللي موجوده هنا، ومن بعدها يغلق فوق الفوليوم امبالانس ويتم تداوله داخل نطاق الانفرجن فير فاليو جاب استهدافا للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا الاسواق زي ما انت شايف بيتم تداولها داخل نطاق الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران، وده ناتج عن الاوضاع الجيوسياسيه اللي موجوده في الشرق الاوسط حاليا. ولكن خليني اقول لك بناء على المعلومات اللي موفرها لي الماركت على الفريم الاسبوعي، فانا عندي تحيز بولش باستهداف القمه اللي موجوده هنا كدرو اون ليكويديتي. طبعا الاسبوع الجديد هيفتح يوم الاثنين، ممكن نشوف بعض التصحيحات، وهي زي ان السعر ياخد ايقاع اللي موجود هنا، ياخد ايقاع اللي موجود هنا، يتم تداول السعر داخل نطاق الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. كل الحاجات دي مسموحه بالنسبه لي، ولكن الشيء الغير مقبول والغير مسموح به هو اغلاق السعر تحت الجاب اللي موجوده هنا. لو السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا، هيتم تعامل الجاب دي كانها انفرجن فير فاليو جاب، والسعر منها هياخد القاعده وياخد القاعده. لذلك بناء على المعلومات اللي موفرها الفريم الاسبوعي، انا مش عايز اشوف السيناريو البيرش ده يحصل، وان كان هيحصل معانا بعض الريتريسمنتس فممكن ناخد القاعده يتم تداول السعر داخل الجاب الايجابيه، منها نصعد للاعلى، ناخد القمه اللي موجوده هنا للقمه اللي موجوده هنا. وبالتالي طول ما انا عندي تحيز بولش او تحيز ايجابي للدي اكس واي، اذا كل العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات، كل العملات دي التحيز بتاعها هيكون بيرش او تحيز سلبي. وبكده ابقى انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي، لو تفتكر قلت لك القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. قلت لك ان الشمعه اللي موجوده هنا، الشمعه اللي موجوده هنا، الدبل كاندل اللي موجودين دول هم عباره عن اوردر بلوك من نوع تشينج ان ستيت اوف ديليفري، من النوع البيرش او من النوع السلبي. طيب ليه الشمعتين دول؟ لان الشمعه دي بكل بساطه نزلت خدت القاع اللي موجود هنا وهو كان قاع اسبوعي، ومن بعدها السعر ارتد لبريميوم اري وهو الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، ومنها شفنا السعر بيتحرك بحركه بيرش، ضرب لي سعر الافتتاح اللي موجود هنا. وبالتالي في الاسبوع اللي فات شفنا السعر افتتح هنا يوم الاثنين اتريد للشمعه اللي موجوده هنا، يوم الثلاث السعر اتريد للشمعه اللي موجوده هنا، يوم الاربع السعر اتريد عن سعر الافتتاح للشمعه اللي موجوده هنا، خصوصا ان الشمعه دي هي اخر شمعه في الشمعتين اللي موجودين هنا. وبالتالي الشمعه دي هي الموست سنسيتيف، واللي هي بشوف منها دايما الرياكشن القوي او الرياكشن العنيف في الاتجاه للسيوله. طبعا السيوله انا قلت لك القاعده هيكون درو اون ليكويديتي. طبعا وانس ان السعر لمس سعر الافتتاح بتاعت الشمعه اللي موجوده هنا، زي ما انت شايف الرياكشن بالشكل اللي انت شايفه ده. طيب ايه الجديد على الناسداك؟ بكل بساطه السعر حاليا بيستهدف الريلاتيف ايكوال لو اللي موجود هنا، الريلاتيف ايكوال لو اللي موجود هنا، وعندي فير فاليو جاب ايجابيه على الفريم اليومي. لذلك كاستهداف بسيط لحركه السعر انا عندي القاع الاسبوعي السابق بالشكل اللي انت شايفه ده. خليني اشيل ده كمان. وبكل بساطه القاعين اللي موجودين هنا، ولكن كبالنسبه لي هدف سهل جدا للحركه، فانا هستخدم قاع الاسبوع اللي موجود هنا ال 50% اللي هي بين السيل سايد اللي موجود هنا للسيل سايد اللي موجود هنا. لو شفت السعر بيغلق بشمعة يوم عند ال 50% اللي موجوده هنا، افهم كويس ان السيل سايد اللي موجود هنا، السيل سايد اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، ولكن بشكل اجريسيف، بشكل عدواني، بشكل هنشوف فيه ديسبيسمنت بقوه للاسفل. لذلك حدد الليفل وهو قاع الاسبوع اللي موجود هنا، الريلاتيف ايكوال لو اللي موجود هنا، اعمل ميجر بالفيبوناتشي وحدد ال 0.5 ليفل. ده بالنسبه لي ايزي اوبجيكتيف بالنسبه لحركه السعر. لو شفت اغلاق افهم كويس السيل سايد ده هيكون درو اون ليكويديتي كمان لحركه الاسبوع اللي جاي. وبكده ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على فريم الاربع ساعات، لو تفتكر في الاسبوع السابق قلت لك السعر اتفاعل مع الجاب اللي موجوده هنا، اغلق تحتيها ريتريسمنت، نزل اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا على فريم الاربع ساعات، عمل لها ريتريسمنت، نزل بالشكل اللي انت شايفه ده، والسعر اغلق هنا يوم الجمعه. قلت لك وقتها في التحليل الاسبوعي السابق الريلاتيف ايكوال لو دول هيكونوا درو اون ليكويديتي
القاعين دول هيكونوا درو اون ليكويديتي. لو شفت ارجع اسمع الكلام ده انا ما اقدرش اعدل عليه. قلت لك وقتها لو السعر هينزل ياخد القاع اللي موجود هنا بشكل في ديسبيسمنت، افهم كويس ان السعر هيستهدف القاع اللي موجود هنا، وهنشوف حركه فيها فولاتيليتي عاليه الاسبوع ده. طبعا لو طلعت على الفريم اليومي بالشكل اللي انت شايفه ده، هتلاقي بكل بساطه انا عندي القاع اللي موجود هنا ريلاتيف للقاع اللي موجود هنا هو عباره عن ريلاتيف ايكوال لو بالشكل اللي انت شايفه ده. ولكن لو السعر اتحرك بنفس الفولاتيليتي العاليه دي، افهم كويس ان الريلاتيف ايكوال لو دول او قاع ال 4270 هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبالتالي انا عايزك تعمل جريدنج للوك اللي موجود هنا. لو تاخد بالك السعر اوريدي اغلق تحت ال 50% من الوك اللي موجود هنا، وبالتالي ده بكل بساطه يخليني اقول لك ان القاع اللي موجود عند ال 4400 هيكون درو اون ليكويديتي بشكل ايزي، بشكل سهل جدا. وطبعا من حيث التفضيل الشخصي انا حابب اشوف الجاب اللي موجوده هنا والجاب اللي موجوده هنا تفضل فاضيه بدون ما السعر يرجع يتفاعل مع الجابات اللي موجوده هنا. عايز اشوف السعر يفتح في الاسبوع الجديد يتريد عند ال 50%، او على الاقل ما اشوفش اي اغلاق فوق ال 50% من الديل اللي موجود هنا، واشوف اجريسيف ران، حركه فيها شاربنس، حركه فيها ديسبيسمنت باتجاه القاع اللي موجود هنا والريلاتيف ايكوال لو اللي موجودين هنا عند ال 4270. طبعا على الفولاتيليتي اللي احنا شايفينها هنا والحركه السريعه بالنسبه للذهب، فالسعر لو نزل للقاعين اللي موجودين هنا السعر مش هيسيب لي الريلاتيف ايكوال لو اللي موجود هنا اللي عند ال 4160، لان السيوله اللي موجوده هنا هي عباره عن انجينيرنج ليكويديتي. هي نفس فكره السيوله اللي موجوده هنا. كل المناطق دي هي عباره عن سبورت وريزيستنس بالنسبه للناس اللي بتتريد الكلاسيك سبورت وريزيستنس. فانا عندي هنا متداولين كتير شايفين ان ده بالنسبه لهم حركه سبورت، السعر صعد منها للاعلى. نفس الكلام اللي موجود هنا، نفس الكلام اللي موجود هنا. وبالتالي اي ديسبيسمنت بشكل فيه فولاتيليتي عاليه، كل السيوله اللي موجوده هنا هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبكده نبقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق، وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.